إذا مساء الخير ورمضان كريم إخواني أخواتي. عدنا مجددا في الحلقة الثانية من دورة التعليم في المراد سعود. كما وعدناكم قلنا لكم بأن هذه الحلقة غادي نخصوها للتعريف لي زوتي أو بيان القوائم ديال البروغرام ديالنا ديال فيلموغا سعود. بالنسبة للقوائم وكذلك غادي في هذه الحلقة غادي نديرو كيفاش ندمجو الصور ونزيدو لهم المؤثرات مع الموسيقى بطبيعة الحال. عندنا مثلا هنا في لي ميني كاين فيشي، إديسيون، اوتي، افيشاج، اكسبورطاسيون، اد. هادو كاملين اللي كتشوفو راه كاينين هنا وهنا. فيلموغا 9 او بيان فيلموغا سعود فكرات فينا ودارت لينا هاد السلاسة وهاد السهولة باش نتعاملوا بالعمل ديالنا ولا البروجي ديالنا اللي غنديروه في هاد البروغرام. دونك بالنسبة للفيشي غادي نمشيو للفيشي، كنلقاو نوفو بروجي، ودائما ننصحكم بهذا 16/9. ركزوا معايا 16/9 احسن باش تشد ليكرون هي هذيك. وهاد 21/9 خاصة في السينما. الا عندك بيسي مزيان راه ممكن تستعمل هادي، ولكن الاحسن دير هاد 16/9. كاين نوفو بروجي، الا غادير بروجي جديد بحالو بحال الوورد. شفتوا الوورد بحال كما كتعامل بالوورد كتعامل بعد مع هاد البروغرام. ما تخلعوش، يعني هاد البروغرام راه سي تري فاسيل الا عرفتي هذا مزيان راه غادي تعرف لكاع البروغرامات. بحال مثلا كاين بروغرام زوين اللي كيستعملوه كاع في السينما، ادوبي افتر افكت، وكاين 3D اكسترا. دابا الفوركا، ودابا مؤخرا داروا الويكا يعني 8K، يعني داكشي مصروع. ولكن الا تعلمتي غير هذا مزيان وضبطتي مزيان ان شاء الله غادي ندير لكم مثلا التكوين ديال سوني فيغاس، عاد نمشيو لادوبي افتر افكت اللي هو احسن بروغرام بالنسبه ليا. دونك عندنا نوفو بروجي، وعندنا اوفرير بروجي اكزيستون، عندنا اوفرير بروجي ريسون. هادو كاملين خاصين بالبروجي اللي عندنا. مثلا عندي مثلا نوفو بروجي لا غندير بروجي جديد، بحال مثلا الوورد نوفو كنلقاو نوفو دوكومون اكسيتيرا. اوفرير بروجي اكزيستون هذا مثلا خاص مثلا الا عندي باغ اكزومبل واحد البروجي انا خدام فيه البارح وعييت ودرت ليه اونغيستري سو. فين كنديرو اونغيستري سو باش نحطوه مثلا فشي بلاصه صافي، ورجعت ليه لغد ليه وبغيت نكملو. كندير هادي، كنجي لهادي افيشاج اوفرير، كنكليكيو على اوفرير. ركزوا معايا الله يخليكم، راه واقيلا كنزربي شويه حيت بغيتكم سميتو تكون بزاف ديال المعلومات في اقل مده قصيره، وممكن تعاودوا الفيديو عده مرات باش تفهموا مزيان. هذا هو البروجي ديالنا اللي درنا مثلا البارح، كنكليكيو عليه هكا وكنديرو اوفرير، وكيتحل لينا هنا في البروغرام، كيتحل لينا كما خليناه البارح بحالو بحال الوورد. مفهوم؟ الى حد الان مفهومش مفهوم. هنا كنديرو اونغيستري، اما هنا اونغيستري لو بروجي. هادو خليهم غادي نشرحوه لكم مازال هنا. هادو هما هذا مثلا امبورطي ميديا الى غادي نشرحها لكم هنا، حيت كاينين هنا حتى اونغيستري راه كاين هنا. بالنسبه لاونغيستري مثلا خدام انا فشي حاجه طق وخفت مثلا يطفى ليا البيسي ولا شي حاجه، كندير ديما هاد اونغيستري. فيما كندير شي حاجه كندير هاد اونغيستري هنا، ولا هاد اونغيستري لو بروجي بحال لحد الان مفهوم. كما قلت لكم راه كنعاودها وكنكررها بحال الوورد. هنا اونغيستري سو، يعني الا بغينا نخبيو البروجي ديالنا اللي درنا مثلا اليوم بغينا نكملو غدا، كنديرو هاد اونغيستري سو، كنديرو ليه السميه وكنحطوه في البيرو. بالنسبه لإيديسيون هادو راه
واقيلا غادي تعرفوهم كوبي كولي اكسيتيرا، راه كاينين هنا انولي غوفوري. غادي ندير لكم واحد التيست انني واحد شويه باش تفهموهم مزيان. هادو عاوتاني الا لاحظتوهم، هادو كوبي هو القطع، وهذا سوبريمي هذا باش كترجع غوفير، وهذا انولي. وبالنسبه بقاو تعلموا تستعملوا هاد كونترول زد هي انولي، كونترول ايكغيك باش تبقى تسربي، كونترول اكس، كونترول سي، كونترول في سوبريمي اكسيتيرا. داكوغ باش تسربيو. اوتي شنو كنلقاو في اوتي ديفيزي، بور هذا كاع خليوه ديكوباج غروبي اكسيتيرا. لا دوغي كتحدد غير لا دوغي ماشي مشكل. هاد افيشاج حتى هي افيشاج. مثلا عندي كاين بوز، الا بغيت ندير مثلا بوز الفيديو كنجي لهنا كندير بوز، هنا كندير عاوتاني اوفغيغ. مثلا لا كندير بلاي، يعني بغيت يخدم عاوتاني. هادو كاملين غادي نشوفوهم اليوم، كامل ما تخلعوش. هاد اكسبورطاسيون حتى هي كري ان فيديو اكسيتيرا. هاد كري ان فيديو فاش كنكليكيو عليها كتعطينا مثلا كتقول لك في امبورتي ان ميديا. هادشي كامل اللي قلت لكم راه غادي نشوفوه هنا وهنا باش تفهموا مزيان. بالنسبه للميديا هادو اللي خصكم تفهموهم، هادو هما المهمين اللي عندي. ميديا شنو كنلقاو في ميديا؟ الميديا داكشي اللي جبنا في البيرو، مثلا داكشي اللي درنا ليه امبورتي اللي غادي نخدمو عليه، ميديا بروجي مثلا. وكاينين الميديا اللي كاينين في البروغرام مثلا بحال هادو مثلا راه كاينين في البروغرام. داكشي اللي جبنا من البيرو راه تيكون هنا، وغادي نوريكم الطريقه. الاوديو، هاد الاوديو شنو فيه؟ هاد كاع الاوديوات اللي كاينين في البروغرام هادو دابا كنزيدوهم كندمجوهم مثلا في التصاور كما قلنا، كندمجوهم مثلا في الفيديو اللي درنا. هادشي كامل غادي نشوفوه مزال شويه بشويه باش فهموا ليا دابا حاليا غير هادشي. هاد الحلقه الا فهمتوها مزيان ان شاء الله في الحلقه الثالثه غادي نبقى نزيد شويه حتى تفهموا كامل. بالنسبه للاوديو، هاد الاوديو راه هما الاوديو هما دوك الاصوات ام بي 3 اكسيتيرا اللي ما عارفينش. وهاد نزيدوهم انا مثلا. هادو خاصين بداكشي ديالي الا بغيتي تحيد شي حاجه في الفيديو ولا. ولكن راه كاينه موسيقى هنا بلاتي، مثلا كاينه موسيقى هنا. هادي مثلا نزيدها الفيديو بحال. المهم هادشي دابا حاليا مزيان، اوديو مزيان. ها تيتر هذا خاص بالكتابه. هادشي كامل غادي نشوفوه بالتفصيل فاش غنبقى ندير لكم المونتاج غادي يبان لكم كلشي. هادشي ساهل، سي تري فاسيل في الانفورماتيك. المونتاج كاع اللي ساهل في الانفورماتيك، وباقي ما شفتو اللوغاريتم اكسيتيرا راكم عارفين. تبارك الله راه معانا الاساتذه، راه تبارك الله راه عندنا مهندسين. بالنسبه للتيتر بغينا التيتر هو ديال الكتابه. التيتر كنزيدو مثلا لي تيتر هنا، كنديرو مثلا شي حاجه ديال التيتر. كما قلت لكم راه اليوم خاص غير باش تكتشفوا القوائم ديال البروغرام. اما باش نخدموا بهم راه مازالين الحلقي مازال الخير في الحلقات الجايه.
اسمحوا لي راه الدارجة عندي شوية ناقصة تسميح. هاد ترانزيسيون غادي نشوفوهم اليوم، غادي نديرو فيهم واحد التيست باش تفهمو. ها هما كاع ترانزيسيون هما كدير مثلا واحد الحركة، مثلا لجوج مقاطع، مثلا عندي صورة هنا وصورة هنا، صورة مثلا هنا وصورة هنا، بغيت ندير ليها واحد الحركة هنا، كنزيد ليها ترانزيسيون. هادو غادي نوريو، غادي نخدمو بهم اليوم ان شاء الله، فاش غنديرو المونتاج ديال لي فوتو بيان لي زيماج. لي في حتى هي لي في خاصة لي زيفي هما كنزوقو بهم مثلا فيديو، عندنا مثلا شي فيديو كنديرو ليه افي، كنديرو ليه مثلا هاد اللون ولا هذا ولا هذا اكسيتيرا. هادشي كامل غادي نشوفوه ان شاء الله في الحلقات الجاية. إليمون، هاد إليمون راكم كتعرفوهم، كنزيدوهم في الفيديوهات، سيرتو هاد ليموجي راه مكاينينش في البروغرام دابا. خاصك إلا بغيت هاد ليموجي ضروري يكون البيسي متصل بالانترنت، كتضغط على هادي باش تشارجا ليك هادي. هو باش مزيان في المراد سعود، سيرتو في المراد سعود، في المراد سعود مزيان حسن من الفيلمورات الاخرين 8 و 7 داكشي. في المراد سعود لا مزيان طوروه وتبارك الله ولا مزيان. هاد لي باك تا هما كتشارجيهم، هاد لي باك تا هما كيتشارجاو. المهم كلشي هادشي غادي نشوفو ان شاء الله. اذا نجيو للاهم، حيت كامل هادشي ماشي مهم دابا. نجيو دابا الاهم هو التصاور. كما قلت لكم التصاور نخدمو بهم، نديرو ليهم موسيقى. هذا هو المهم اليوم. الدرس ديال اليوم هو التصاور، كيفاش كندير التصاور في المورا وزيد عليهم الموسيقى. دونك غادي تتبعوا معايا مزيان، الله يجازيكم بخير. انا فاش بغيتكم تتبعوا معايا مزيان، الله يجازيكم بخير، وكنشكركم على التفاعل ديالكم، لا في القناه ديالي، لا في الفيسبوك، في المجموعه ديال الفيسبوك. كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم، وان شاء الله غادي تفهموا مزيان ان شاء الله. دونك غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه كما اول حاجه باش غنبداو في الفيديو ديالنا كنديروا امبورتي، يعني داكشي اللي بغينا نخدموا عليه في المورا. امبورتي كنكليكيو على هادي ولا هادي بحال امبورتي افيشي دي ميديا اكسيتيرا، ولا كنكليكيو غير على هادي لكم. من الاحسن تكليكيو غير هنا فيها بزاف. من الاحسن هنا نيت وعلى هنا. كنجيو للبيرو. اول حاجه نقولها لكم، من قبل ما ندير المونتاج ديال التصاور، خصنا اولا نجمعوا بعدا التصاور اللي بغينا. انا مثلا جمعت هادو هما، شارجيتهم من جوجل، جمعتهم. كنسيليكسيوني التصاور كاملين اللي بغيت ندير لهم المونتاج هكا. تبعوا معايا مزيان، كنسيليكسيوني جميع التصاور اللي غندير ليهم المونتاج. هذا الميديا، هذا اللي غندير ليه، هذا غنخليه، ما غاديش نسيليكسيوني دابا باش تعرفوا نديرو ايطاب باغ ايطاب. ندير اوفغير، كندير هاد اوفغير. ها هما التصاور ديالي، نستناهم تيتيليشارجيو. ها هما التصاور ديالي دابا كاينين في المورا 9. تحطوا ليا في المورا 9، تبعوا معايا. مثلا انا بغيت هاد التصويره تسبق، غادي نجبدها كليكي كليسي كما كيقولوا، غادي نجبدها. فين غنديها؟ فهنا نجيبها لهنا، سيليكسيونيو كاملين. بلاتي نرجع كما نرجع بهادي. اذا غادي دابا رجعنا. مثلا بغيت هادي تسبق، غادي نجبدها ونحطها، وغادي نزيد ليها مثلا هادي، نجبدها وغادي نحطها قدامنا، ونجيب هادي حتى هي. دائما كنديرو كليكي كليسي، كنجبدوها. عاد هادي مثلا
عاد هادي إلا بغيت ننزل لتحت كنزل بهاك، عاد هادي عاد هادي اكسيتيرا. ها هما التصاور ديالنا موجودين. بغيت مثلا هادي تبقى بزاف تبقى بزاف تبان ليا في ليكرون بزاف، نزيد ليها في الثواني بهكا، كنجرها كنزيد ليها. فهمتو دابا؟ انا غنرجع هادي كنرجع بها كما قلنا، وهادي ها هي رجعت عاوتاني فيما كنت، هادي كنرجع بحال هنا. هادي هي إيديسيون، هاد إيديسيون هي هما لي كاينين، هادو كاع الخصائص لي كاينين هنا راه كاينين هنا. مثلا بغيت هادي، بغيت نحيد شي وحدة، كنسيليكسيوني هادي كنسوبريمي إما بالكلافي إما كنسيليكسيونيها وكنديرو بوطون droit ديال السوغي وكنديرو إفاسي. مفهوم؟ دونك ها هما التصويرات ديالنا. غنزيد ليها هادي مثلا، هادي درتها نزيد ليها مثلا هادي، وغنجبد هذا، تبعو معايا مزيان، غنجبد هذا من هنا ولا من هنا بحال كنبقى نكليكي عليه هنا حتى كيجي بحال وكنخدمو كما قلنا. ها هو هاد الخصائص راه كاينين هنا، هما راه كاينين في افيشاج جوي بوز اكسيتيرا. صافي. دونك كنخدمو هذا ديالنا اكسيتيرا. إلا لاحظتو هاد التصويرة، شتو هاد الفراغ، كاين واحد الفراغ هنا، بغينا نحيدو هاد الفراغ اللي كاين هنا، كنكليكيو على ليكرون هنا في الوسط وكنجبدو هادي هنا وكنجبدو هادي هنا. صافي فهمتو؟ كندوزو كاع التصويرات ديالنا اللي عندنا. هادي تا هي نفس الشيء، كنسيليكسيونيو هاد ليكرون كنجبدو هادي هنا كنجبدو هادي هنا. تا هادي نفس الشيء. غير باش تما صافي. حاليا مفهوم. اشنو خصنا دابا؟ خصنا نزيدو ليها مثلا الاوديو. كنجيو لهاد الاوديو كنجبدو تا هو، كنجبدو زيد ها هو البلاصة ديال الاوديو. إلا لاحظتو ها هي البلاصة ديالو، ها هي فيها ليكرون ديال الاوديو، وكنشعلو إلا وصلت هنا. تبعو معايا، إلا وصلت هنا بغيت نقطع هنا، حيت صافي هنا فاش كملو التصاور ديالي، التصويرات ديالهم وصلو هنا. عندي واحد الحل، ضروري نسيليكسيوني هاد الاوديو. كنسيليكسيوني أولا اوديو وكنجيو لهاد المقص كنقطعوه من هنا، ولا كندير هادي هنا. صافي عقلتو؟ إما هادي إما هادي، ولكن كنفضل تبقا ديرو هادي. كنكليكي على هاد المقص وكنحيد، كنسيليكسيوني هادي وكنحيدها بإفاصي حيت قطعتها دابا، ها هي تقطعت. صافي فهمتو هادي مزيان. دونك بقى ليا دابا، ما بغيتش انا كاع هاد الاوديو، بغيت ندير اوديو من عندي انا، موسيقى مثلا شي مغني عزيز عليا مثلا. كنحيد هادي دائما، كنسيليكسيوني الاوديو نديرو في لا سيليكسيون ديال الاوديو كنديرو افاسي. صافي ها هي تحيدات. دابا انا بغيت موسيقى من عندي، كنجي لهاد الامبورتي تا هي امبورتي، كندير امبورتي دي فيشي ميديا، او كنجيو للبلاصة اللي عندي فيها هاديك الاوديو ولا هاديك الاغنية اللي بغيت.
مثلا أنا حطيت هاد، مثلا أنا بغيت ندير هادي، وكتحط ليا هنا أول حاجة كتحط هنا، هاهي عاد ها هو سميتو الأوديو ديالنا ولا الموسيقى ديالنا، كنجرو هكا بنفس الطريقة، كنجيبو هذا ضروري نجيبوه لهنا وكنقطعوه، نجروه عاوتاني هنا، درنا مثلا الموسيقى ديالنا. دابا بقى لينا هاد لا ترانزيسيون اللي قلت لكم، تبعوا معايا، كنجيو هاد الترانزيسيون هكا، كنسيليكسيونيو هادي، كنجيو لهادي ضروري هادي انكلو 233 وكنعزل الترانزيسيون اللي بغيت، مثلا هادي كنحطها في بين تصويره وتصويره بيناتهم، كنحط كنجبد كنحط كنجبد كنحط كنجبد كنحط، وهكذا حتى كنكمل جميع الصور يعني. دابا شوفوا البروجي كي غيكون، شفتوا لا ترانزيسيون كي ولات، صافي. فاش كنكمل البروجي ديالي إما كنستوبي بالإسباس، ها كيما شفتوا الإسباس ديال الكلافي، إما هادي بحال بحال. صافي دابا أنا كملت البروجي ديالي، ممكن نزيد شي حاجة سي تيتر، راني نخليها تيتر حتى من بعدا فهموا ليا غير هادشي، بهادشي كنهضر على المبتدئين، أما راه تبارك الله راه عندنا مهندسين في المعلوميات. المهم فاش كنكملو في هادشي كامل ديالنا، كنجيو لها اكسبورتي، كنكليكيو على اكسبورتي، كتخرج لينا هادي هاد لافيش، كنكتبو مثلا أنا غنكتب محمد، صافي. وهنا كنجيو لهاد هنا كنعزلو البلاصة فين غادي نحطو البروجي ديالنا. أنا مثلا عزلت البيرو هنايا، نجي للبيرو ندير سيليكسيون، صافي ديسكتوب، كنجيو ضروري كنجي لهادي كنعزل البلاصة اللي بغيت وكندير اكسبورتي. وهادو الصيغ، شتو هاد الصيغ باش بغيت أنا واش MP كنصحكم ديما MP4 هي اللي مزيانة، وكنتسناو البروجي ديالنا حتى كيكمل، وغادي نرجع لكم منين غادي نكملو البروجي ديالنا. ايوا وها هو البروجي ديالنا اللي درنا، ها هو كما كتلاحظوا معنا محمد MP4. هذا هو الفيديو اللي درنا، إذا نلتقي في الحصة المقبلة إن شاء الله. أستاذ محمد أبو بكر يحييكم.